عليكم ورحمة الله وبركاته. فوز النادي الأهلي على نادي مصري بهدفين مقابل لا شيء، بهدف ل يحيى عطية الله، بهدف رائع من ضربة حرة مباشرة، والجول التاني جاء عن طريق محمد مجدي قفشه. امبارح كان النادي الاهلي كان بيلعب المصري وكسب 2-0 زي ما قلنا، واللي جاب الجوان زي ما قلنا قفشه ويحيى عطية الله. وسام علي اتصاب اصابه بسيطه في المباراه بتاعت امبارح، عشان كده اتبدل ونزل مكانه رامي ربيعه في اخر الدقائق. امبارح علي ماهر عامل مباراة كويسة جدا رغم الخسارة، يعني بالرغم من الخسارة وبرغم اللي احنا شفناه امبارح، الا انه عامل مباراة رائعة جدا امبارح. وهو عمل حاجة يعني هي خلت المصري يكتسب مهارة، يعني خلاه يلعب بشكل كويس، الا وهي احمد القرموطي. احمد قرموطي كان بيلعب مكان ميدو جابر، كان بيأدي دور كويس جدا. دي فكر من ده افكار من فكر علي ماهر، انه يبدل لاعب بلاعب. يعني ميدو جابر ده لاعب كبير جدا، بيبدله بلاعب عادي جدا، لكن احمد القرموطي عمل مباراة كويسة جدا امبارح. النادي الاهلي امبارح لعب مباراه كويسه جدا. الشوط الاول كان في يعني بعض الارتباك ما بين اللاعبين، اللعيبه مش فاهمه بعض، ما فيش اي تواصل، ما فيش اي تكتيك. لكن الشوط الثاني اداء الاهلي اتحسن، اداء الفريقين الصراحه اتحسن. ولكن انا يعني نادي مصر عمل مباراه هايله جدا امس. ده بالنسبة لمباراة النادي الأهلي ونادي المصري، اللي انتهت بفوز النادي الأهلي على نادي المصري بثنائية مقابل لا شيء. مباراة الزمالك ضد طلائع الجيش وفوز أو تعادل الزمالك مع طلائع الجيش. أنا مش عارف يعني ازاي كرة محمد حمدي دي مش تتحس ضربة جزاء. الواد جاله كسر في الضلعين، يعني ازاي جاله كسر في الضلعين؟ مش فاهم فين التحكيم؟ انا مش فاهم. لا الواد جاله كسر في الضلعين، هم مش خد ضربة جزاء في القفص الصدري؟ طب ازاي دي؟ الواد جاله كسر في الضلعين وما خدش ضربة جزاء، ولا حتى الحارس ده تهور. ازاي ما فيهاش؟ ده انا لو حكم اديله كارت اخضر، اطلع انيل من الاحمر. ازاي دي؟ حاجة غريبة جدا، ما تتحسبش ولا ضربة جزاء ولا كارد اصفر ولا كارد احمر. طب اعمل له ايه؟ ازاي دي؟ ازاي الواد جاله كسر في الضلعين؟ محمد حمدي لاعب الزمالك تهور من الحارس محمد شعبان حارس طلائع الجيش، واصيب بكسر في الضلعين. فده شيء لازم إدارة اتحاد الكورة تشوف الموضوع التحكيم ده. أنا مش فاهم ازاي الكورة دي متحسبش ضربة جزاء. انا كلنا مش فاهمين. كل جمهور الزمالك دلوقتي بيتكلم الواد ازاي ما ياخدش ضربة جزاء؟ الواد ازاي ما ياخدش ضربة جزاء؟ محمد حمدي ازاي ما ياخدش ضربة جزاء؟ محمد حمدي داخل الكورة، محمد شعبان ركبته جايه على وش، يعني ركبته جايه، لا ركبته جايه على هنا. يعني شوف لما حد بيضرب حد بالركبه، فالواد جاله كسر في الضلعين، فهو دلوقتي في الاعدام مركزه. فيعني ازاي دي؟ افرض لا قدر الله لا قدر الله توفى، دي اصابه قويه جدا، كسر في الضلعين، كسر لا قدر الله توفى، هتبقى مهزله. احنا يا جماعة معلش بس احنا فضحنا. انا كنت بتفرج على فيسبوك، لقيت قناة اماراتية بتتكلم عن التحكيم في مصر. انتم متخيلين ان احنا اتشهرنا؟ انا مش عارف والله اقول ايه اكتر من كده، عشان اتحاد الكورة يصدق انه يجيب رئيس تحكيم. احنا اتفضحنا. الكلام بقى يوصل للعالم، بتبقى فضيحة بجلالي، تبقى فضيحة بجلاجل. فانا مش فاهم والله.
فده امر لازم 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 اتحاد الكوره يشوفه. الواد جاله كسر في الضلعين وما ياخدش ضربة جزاء والموضوع يتشهر. احنا بقينا فضيحة، فضيحة بقى. واكتب معايا ورق وقلم واكتب ايه اللي حصل في التحكيم ومش عارف ايه، ويلا نقوله للعالم كله عشان تعرف ان مصر ما عندهاش حكم واحد عدل. فده امر يتعلق بالتحكيم، ولازم لازم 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 اقول ايه اكتر من كده يعني. لازم اتحاد الكوره يشوف حل في ازمه التحكيم. احنا في اول حلقاتنا كنا بنقول ماتش البنك الاهلي كانت ليله سودا، كانت ليله سودا ما يعلم بها الا ربنا. ادي ليله اسود من السواد. كوره محمد حمدي ازاي مش ضربة جزاء يا جماعه؟ انا عايز افهم. فده امر لازم اتحاد الكوره يشوف حل فيه، لانها ازمه هتخاطر كل الانديه المصريه. وعلى فكره الموضوع ده ممكن يغير جنسيه الفريق. يعني مثلا النادي الاهلي مثلا ممكن يغير جنسيته. يبقى يعني ايه؟ يعني يبقى الاهلي العراقي مثلا. ممكن ممكن، بس ده شيء بعيد جدا ممكن يعني. بس ده شيء بعيد، ده مش يعني اكيد مش هيحصل الا بقى لو التحكيم زي الزفت خالص خالص، لو التحكيم زيرو. لكن الموضوع صعب جدا انه يغير جنسيته، بتحتاج وقت عقبال لما يغير جنسية النادي. فده بالنسبة لموضوع التحكيم اللي له اثر كبير جدا في التحكيم. امبارح ليفربول كان بيلاعب ليستر سيتي وكسبوا، واستمرار تألق محمد صلاح الكينج المصري. جاب هو الجون الثالث، والجون الاول افتتحه جاكبو، وهو الجون الاول كان من جاكبو، والجون التاني مش عارف اللاعب الجون التاني الصراحة، والجون التالت محمد صلاح. الماتش خلص 3-1. النهارده ارسنال بيكسب ابسويتش تاون 1-0 بمشاركة سام مرسي. يوم السبت اللي فات تقريبا، او هو في الايام اللي فاتت، برشلونة بيخسر من اتلتيكو مدريد. مباراة كانت والله العظيم 3. كنا خلاص 0-0، خلاص ماتش خلص. قلبت احنا كنا بنتفرج كنت بقلب التلفزيون، جبت الماتش ماشي، الماتش ده خلص 0-0. قلبت رجعت لقيت مرة واحدة في وشي عصام الشوالي بيقول لي الهدف الاول لصالح اتلتيكو مدريد مش موجود. والله فتحت التلفزيون يعني ازاي في دقيقة 96؟ هو اصلا الوقت المحتسب بدل من الضائع 6 دقايق، والجون دخل في الدقيقة 6. يعني عارفين حضراتكم رودريجو دي بولا اللاعب الارجنتيني، هو استلمها بصل الجناح اليمين اللي جاري لعبها، الواد رزعها جابها جون. انا مش عارف والله مين اللي جاب الجون، بس هو يعني بس برشلونة ضيعت كمية فرص ما تضيعش. برشلونة استسهل المباراة، مباراة كانت نار جدا، وانتهت بفوز اتلتيكو مدريد على برشلونة الاسباني. النهارده كان اقول لحضراتكم ارسنال كسبت ابسويتش تاون. ماشي. عمر كمال عمل حادثة النهارده، ولكن حادثة بسيطة بالسيارة، ولكن هو كان عمل بوست على فيسبوك كتب فيه آية قرآنية، ويعني هي إصابة بسيطة عموما يعني، ومش إصابة خطيرة. محمد تفاصيل النادي الأهلي. التعاقد مع بغداد بنجاح 6 أشهر. النادي الأهلي بنسبة 99.9. النادي الأهلي رسميا بغداد بنجاح في الأهلي يناير مقبل لمدة 6 شهور. بغداد بنجاح اللاعب الجزائري لاعب الشمال القطري السابق، من يناير هيبقى لاعب شمال قطري سابق، ينضم إلى النادي الأهلي في يناير المقبل. ده خبر مؤكد بنسبة 99.9.
فدي اخبارنا النهارده. يعني ازاي برضو تحكيم، ازاي كرة محمد، انا مش عايز اطول، لان حاجة غريبة جدا ان الكورة تبقى اصابة في القفص مرة واحدة خدها كده، ما تتحسبش ضربة جزاء. فده لازم يشوف اتحاد الكورة، الموضوع ده موضوع صعب جدا جدا، لازم يشوفوا المهندس هاني ابو ريدة. دي اخبارنا النهارده، يا رب تبقى الحلقه عجبتكم، ما تنسوش الاشتراك واللايك والشير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.